combat, hein, je veux dire. Combat, tu veux dire راهو كيما نقولوا احنا الامريكان battle rap. Oui, c'est ça, voilà, c'est لا ça. لا non, ما كانتش موجوده اصلا cette culture نتاع the battle، يعني نتاع انا انت rappeur وانا rappeur وقدام بعضنا وانت tu improvises، انا j'improvise ونشدوا تاك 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 تاك. Ça n'existait même pas. حتى العباد يمكن ما كانوش يعرفوها اصلا، معناها فهمت، ما كانوش يعرفوها، ça n'existe pas. توا هنا يعني عمناول والسنة اللي بدات culture نتاع ال battling في تونس، فهمت. انا كي قلت لك معناها حبيت نعملها فوق سطح Champion، الحكايه هذيا c'était برشا حاجات حبيت نعمل، يعني battle نتاع breakdance، battle نتاع DJing، battle نتاع beatbox، battle نتاع راب، برشا برشا حكايات، فهمت، جرافيتي، حتى sport extrême، كل شيء، فهمت. وقتها j'avais cette idée-là، وكيما حكيت قبيله حكايه sponsoring ودرا شنيا pourcentage ما نعرفش. En tout cas معناها تحت الحكايه في الماء، ان شاء الله نعملها مره اخرى. Donc il y avait واحد نعرفه صاحبي اللي هو سكوب، c'est un breakeur في فرنسا déjà، shout out. Voilà, donc ديما نقولوا مصاب حاب نعمل حاجه هكا، حاب نعمل حاجه هكا. Donc هو ce qu'il a fait، قال لي حب يعملها، فهمت، حب يعمل battle نتاع راب سماها Kill or Be Killed وتعمل. Toi, tu présentes une émission sur le street art في تونس هكا ولا لا؟ Ça fait combien de temps que tu l'as fait, cette émission? Presque 3 سنين. Depuis la création de la télé, elle a commencé avec la création de la télé. Yes. Et c'est la seule émission sur le street art en Tunisie spécialisée vraiment Ouais, c'est la street. Seule, la seule. C'est la seule. C'est ce que je me disais aussi d'ailleurs. La seule, c'est la seule. Et c'était ton initiative ou c'est la, Yes. c'est la chaîne qui a fait appel à toi? En fait, Et du coup, tu t'es dit, je vais présenter une en fait, émission sur le street. Voilà, نحكي لك من الاول كيفاش، puisque انا خويا breakeur عايش في سويسرا من les breakeurs الاولى القدم. C'est-à-dire? يعني Quelle génération? توا عمره 28 ans، معناها il a commencé في les années في ما نعرفش peut-être 2000، 99، 2000، حاجه Et en tant que انت مش الويله الويله بالكل، الويله بالكل في تونس راهم ولاد علام، الويله نتاع ال break اللي جابوا حاجه اسمها breakdance، فهمت، الكبار كبار توا عمرهم في ال 40 توا، اكبر حتى مني، كل génération تاعي ولا اكبر مني، فهمت؟ Justement, là, j'allais te poser la question pour te dire si tu devais situer la naissance, vraiment, la naissance de la culture La culture street art ولا La culture d'abord street art. في تونس؟ في تونس، bien sûr، في تونس. شو مازلت ما عندناش culture، راهو culture كلمه كبيره برشا، ما عندناش culture، يعني احنا بدات عندها عامين ثلاثه الحكايه، انا كان معناتها باش نحكي على culture بالحق عندها عامين ثلاثه. Et encore, et encore ما نجموش، مازلنا ما نجموش نحكيو على culture خاطر انا Disons une naissance de culture, une naissance. Voilà, une initiative هكايا باش Des initiatives qui font qu'il y ait une naissance actuelle, une naissance قاعده تتولد. هي تحركت اكثر مع الثوره. Ah oui, complètement. Voilà. Maintenant, on voit des manifestations comme celle organisée par exemple par Kif Kif, comme Vertige Graphique, des trucs. شو حتى قبل ثم راهو، اما puisque كانت في الريجيم القديم اي حاجه تحب تعملها لازم تدخل تحت 7 نوفمبر باش تعمل الحكايات نتاعك، donc ما تعملها كونش بالمكياج نتاعهم هما وال maquilleur نتاعهم هما. Surtout tout ce qui se passe dans l'espace public. Voilà, exactement. توا العباد فهموا شنو معناها street، la rue، فهمت، يعني بالنسبه لهم هما ولات حاجه noble اكثر من les espaces، مش يعني باختيار، خاطر tout simplement l'État مازالت مش ممنه انها تعطي les jeunes les espaces نتاعها. بالنسبه لها هي c'est des clochards، مازالوا ناس مش واعيين، مازالوا مش عارفين ايش يحبوا يعملوا. بالنسبه لها هي يعني c'est pas de l'art، مش حاجه artistique تعمل breakdance ولا تعمل راب، عندهم هما هيك حاجه موضه تتعدى على روحها، وعبيد هذوك هاكم نتاع شوارع، وقت اللي هو يعني vraiment يعني شيء اسف. انا كي نخرج لبرا، برلين، فرنسا، ورا معناها كيفاش العباد قاعده تعيش في الشارع في street art، والله بالحق يعني لحمي قشعر ونقول علاش مش في بلادنا كي وقت اللي on a énormément de potentiel في عمر. Pourquoi tu penses que c'est uniquement destiné aux jeunes? لا، pas du tout، انا مازلت انا في مخي مازلت مراهق، انا شويه ado معناها في Oui, mais ça, c'est ton cas spécifique à toi, peut-être particulier. Mais est-ce que, parce que bon, je vais t'expliquer, parce qu'il y a des expressions artistiques qui sont, disons, vraiment peut-être ciblées ou réservées à la jeunesse et qu'une fois il y a une date معناتها limite كيما نقولوا، فهمت، كيما في ال sport، كيما في الكوره، كيما في لا لا، شو Moi, je pense que انا فهمت حاجه اللي ريت، انا par exemple بطلت راب، عملت راب. بعديك بطلته، يعني بطلته قدام الناس، يعني خاطر قبل يعني يعرفوني في شيرات معينه، بطلته قدام الناس، اما من الداخل impossible. وعلاش بطلت؟ Déjà, انت ton nom de scène, c'est quoi? توا؟ Ton pseudo, quoi. توا c'est Cookie Da Teacher. Déjà اسمي في مريولي. Et ton vrai nom, c'est quoi? كريم كوكي. Kerim Cookie. D'accord. Et Da Teacher, c'est quoi? C'est professeur, c'est ça? Ok. Exact. قبل كان ثم اكثر l'esprit نتاع ال crews، يعني الجروبات في الراب، حتى كان في امريكا معناها باش تلقى 20000 groupe في groupe. وقبل كانت اكثر les groupes، donc كان عندي برشا جروبات. اول groupe كان عندي اللي هو KAW، اللي هو كريم علي وليد، ومن بعديك groupe جاك، يعني اكثر groupe تعرف في جبل جلود، مروج، بقايا كيما كي قراب لبعضنا اكثر، اللي هو جمال علي كريم. ومن بعد عملت groupe اسمه Da Philosophers، ومن بعد groupe Two Das. حاسيلو ماك تعرف هي بلاش فلوس الاسامي تاع الجروبات، donc عادي جدا تتعارك مع اصحابك هذوك وتمشي اصحاب اخرين وتعمل اسامي تاع جروبات. Eh mais الفازة les groupes, c'est vrai que c'est très présent dans la culture du street. Même dans la danse, dans la musique, dans les battles, معناتها déjà, dans cette culture-là, on peut pas fonctionner seul. Hein. اي اما non, c'est plus le cas توا، ce n'est plus le cas، خاطر توا دخلت المنطق نتاع الفلوس برشا. Donc حتى اكبر جروبات في العالم اللي vraiment اثروا على ال culture hip-hop d'une façon incroyable، كيما par exemple Wu-Tang Clan، يعني la seule raison اللي فرقتهم اللي هي الفلوس. يعني عباره احنا، imagine انت par exemple احنا groupe de je sais pas combien de membres، ويجيك فلان يقول لك، une maison de disques يقول لك: اسمعني، راني انا تضربت فيك انت ونحبك نعمل contrat معك انت. Donc t'es obligé de te séparer de ton groupe، فهمت؟ خاطر تجي تحسبها تقول cachet واحد باش ياخذوه درا قداش من عبد، عاد نولي ناخذه انا وحدي. Donc كي فما المشكله هذه في تونس؟ ليه ما non، ما نوصلوا، ليه ما زلنا ما وصلنا. احنا في تونس نتوهموا، مشكلتنا نتوهموا، يعني مش موجوده اصلا. تو كي تمشي تلقى par exemple علاش تلقى رابريت par exemple يتعاركوا بين بعضهم وكل ما شيء، وهم ما ثم عاد شيء. يعني كان جيت عندنا industrie وفلوس ودرا شنو، والله باقلا ليها قال الراجل، mais مازلنا ما وصلناش هكاك. Donc tu me disais ما فماش culture مازالت في تونس d'après toi؟ لا، مازالت. قاعدين نبنيو فيها بشويه. شو راهي culture مش انك تلقى برشا رابورات وبرشا دونسورات وبرشا des graffiti artists ولا درا. Non, la culture, c'est ici. La culture وقت اللي انت تبدا rappeur معروف بالكدا في تونس ونجي نقول لك: الو، ايجا نحبك تعمل battle ال rappeur عمره 14 سنه، تجي، because that's culture. هذيك ال culture، خاطر في مخك انت عايش culture ثقافه، مش في مخك عايش انت زعما non star معروف ما تجيش خاطر هذاك عمره 14 سنه. انت normalement تجي et tu contribues à la culture، mais انت ماكش مؤمن بها اصلا. انت راك تعمل في راب هكا وتصبح على خير، فهمت؟ مازال مع يعني je pense que في ال breakdance ils sont beaucoup plus avancés على رابوري، فهمت؟ اما to be a b-boy، انك تعمل بريك دانس وتعيش في لبستك، في تلقاك في الشارع تبرك، يعني تعيشها mouvement كامل تعيشه انت. C'est une attitude de vie. Exactement, that's b-boying. عكس ال breakdancer، ال breakdancer ينجم juste هكا يعمل في des compétitions، في quelques événements وكا هو، فهم؟ Sinon يعيش حياه عاديه. في تونس y a pas de b-boying alors du tout, ولا tu en es un toi déjà? ثم b-boying. كيما la différence entre un rappeur et un MC. Rapper يعني rappeur c'est شنو تعمل؟ نعمل rap، donc rappeur. MC, c'est que you live it, you live it، يعني تعيش هالحكايه، فهمت؟ تعيشها et surtout tu contribues à passer la culture. Exactement. À former des autres. Absolument. Ce qui n'existe pas du tout en Tunisie. Ou très peu. Très peu, oui. Du tout les, très peu, oui. Parce que أنا واحد من الناس par exemple قاعد j'essaye mon max باش ننشر ال culture hip-hop. Déjà كل 3 semaines, 2 semaines je fais des événements، بخلاف حتى l'émission نتاعي je fais des événements. يعني انا عملت، je suis le premier يعني دخلت le concept تاع the open mic session في تونس. احكي لي شويه على open cypher هذا، c'est quoi? C'est des open mic session. Ok, c'est des sessions, c'est ça? En fait, je t'explique, c'est pas mon concept, je ne suis pas l'innovateur نتاع الحكايه هذيا. J'ai copié le concept par amour وجبته لتونس. انا في برلين في stage هذاك اللي حضرت عليه انت. D'accord. Justement, donc ta présence à Berlin, c'était un stage de quoi? It was a cultural what? Cultural train. Yeah, استنى. It's yeah, cultural journalism training. Donc, c'est un stage culturel de journalisme culturel. D'accord. Donc toi, tu étais là-bas en tant qu'artiste. En tant qu'artiste ou en tant que présentateur? Les deux, les deux, les deux. Déjà, le Goethe Institut تعرفوني à travers l'émission. D'accord. وحضروا عليا en même temps sur scène. يعني t'es pas obligé باش تعمل اسم لل concept. ال concept ينجم يكون موجود من قبل، فهمت، في تونس. اما في الراب عمره ما تعمل. في الراب عمره ما تعمل. Non, في الراب عمره ما تعمل. بالله سامعني، شكون في الراب اللي جاي مرة قهوه، جاي قال قهوة ولا غيره، معناها مش حتى قهوه، جاي قال اسمع، نحب نعمل هكا، نعطي ميكرو للناس الكل؟ ما ثماش في الراب، حتى في الثورة وبعد الثوره. يعني عرفت، الناس تمشي تتفرج في الاسامي المعروفه. Donc انا خدمتها في مخي puisque انا قريب برشا من ال domaine ومن الرابورات، يعني نسمعهم حتى من غير ما يقولوا. ما صاب جيت في بقعته، علاش كان هو يهبط؟ علاش كان هما؟ علاش درا شنيا؟ علاش درا شنيا؟ علاش كان هما؟ Donc tout le monde peut venir dans des Tout le monde, tout le monde, sans aucune exception. Il faut pas être spécialement de la ولا عمرك 70 ولا عمرك 9 سنين ولا طفلة ولا طفل ولا Et donc comment tu fais؟ Tu les organises où؟ En fait, انا حتى لتو عملت 5 ou 6 open cypher, enfin open mic sessions. وين؟ باهي، عملت زوز في قهوة اللوح. اللي هي؟ Whatever Saloon في وين Central Park. عملت وقت اللي في الكوليزي هبطت فات، كنت انا ال MC نتاع les deux soirées في الكوليزي، جابوا فيها اسامي internationaux. Donc j'ai eu l'idée نشوف في الناس، وماك تعرف برشا من ال public اللي يجيو يتفرجوا هما بيدهم رابورات، فهمت؟ Donc en étant conscient بالحاجة هذه، وقت انا كنت باش نلعب، هيا قلت اللي يحب يرابي واللي عنده ما يقول في روحه يجي يطلع لي فوق ال scène. و justement تعدت حاجة غير عادية حتى طرف. المرة الاولى. يعني presque ال public الكل طلع معناها، فهمت؟ وانت بيدك تكتشف، tu découvres، تقول صح، ما نعرفهمش انا العباد هذوما. وخصوصا تونس قداش فيها معناها، قداش فيها énergie، قداش فيها jeunesse وقداش فيها talent، فهمت؟ Et tu l'as organisé؟ هذا je l'ai pas organisé، c'était spontané. Spontané. اي، قلت خلينا نطلعهم، فهمت؟ مادامني انا غاديك موجود en tant que parrain لل hip hop في تونس، برا خلينا شو يعني من غير ما حتى moyen، بالحق من غير حتى moyen. Par exemple وقت عملتها في Café Liberté، يعني l'espace بلاش، نعدموا له café، وال son هو من عنده، هو عمل des tickets، des passes، اما خدام هو في الاخر، وزدت خلصت انا من جيبي باش دخلت عباد، خاطر عباد جاني من قروان وجاوني من قفصه، فهمت؟ Spécialement لل open mic، معليش خصوصا. Justement, ça c'est très important, ça. Le fait de pouvoir ramener des jeunes et des moins jeunes, des passionnés de ça, qui viennent des régions qui n'ont absolument aucune possibilité معناتها, de s'exprimer ailleurs. Donc ce serait bien que tu organises tes open mic dans les régions. Ben justement, ça me ramène à un point très important. قلت لك انا غاديك par exemple عطيت من جيبي، فهمت؟ وحتى les tickets كي دخلوا ما خديت منهم حتى دورو، تعرفش معناها حتى دورو، وعطيت من جيبي. يعني كي يجيوني العباد من القروان ومن قفصه ومن سيدي بوزيد، بالحق معناها je ne peux que être super content و satisfait على الاخر. وصدقني معناها عباد يدبروا حق التساكر نتاع اللواج والا نتاع ال train بالسيف باش يجيو juste يشد الميكرو ويغني، يتفرهد، يشارك في ال culture ويمشي على روحه. قلت لي انت ça serait bien انه واحد يمشي غادي. باهي، انا تو عندي association تاعي مازلت كي عملتها، اسمها Collab، اللي هي Culture Laboratory, le laboratoire de culture. الثانية اللي عملتها في espace l'Artisto، كريت الصالة من عندي، كريت ال sono من عندي، وكريت الدي جي من عندي، يعني من عند l'association نقصد. و les tickets كانوا 2 دينار 500، يعني حكاية فارغة حتى طرف، باش نجموا اللي صرفناه نرجعوه، باش نجموا مرة جاية نعملوا واحدة اخرى، فهمت؟ قلت لي انت معني serait temps باش واحد يمشي يعمل حاجة غاد باش. يعني انا واحد من الناس كان ما عنديش des fonds، je ne peux pas le faire. علاش واحد يكذب على روحه؟ فهمت؟ صدقني، ماذا بيا انا نحكي لك حاجة اخرى في التلفزه. انا déjà البارح حبيت statut في ال télé على الفيسبوك نتاعي. برشا ديما يقولوا لي: اسمع، انت مشيت ما نعرفش فين وما جيتناش وحقرتنا. Impossible، يعني العبد اللي قدامك نوصل نحقر une région والا rappeur والا artiste، jamais، ماهيش في مخي حتى طرف. Le problème، c'est que في التلفزة كي تحب تمشي، مش في التلفزه، نحكي على تونسنا، كي تحب تمشي des régions اخرين يقول لك ما عندناش فلوس، تصرف. نحكي بجدي راه، والله بالمجد. يعني انا مرة حبيت نمشي par exemple للقروان، قالوا لي ما non، ما عندناش حق essence. هذوما اللي تخدم عندهم؟ Je te jure، معناها ما نزيد في حتى حاجة من عندي. معناها هما العباد ما يعرفوش، وانا نحشم باش نقول العباد حاجة هكا. يعني العباد يراوني كوكي le présentateur، le parrain تاع hip hop، كل ما شيء. Oui، bien sûr. Imagine معني نجي فيها تقول له non، راني ما نجيكش خاطر ما عندناش حق essence ولا ما عندناش وين نباتوا ولا ما عندناش وين ناكلوا ولا. Tu parles de la chaîne de télé pour laquelle tu travailles, mais c'est très grave. C'est très grave. En même temps ساعات نعذرهم خاطر تلفزه خرجت برشا فلوس، مليارات، راه بالمجد. توصل à un moment donné تقول لك تصرف. Des danseurs, des graphistes. C'est pour ça que je te dis vraiment, il y a une naissance quelque part d'une culture, enfin d'initiative. C'est vrai que la culture, elle n'est pas là encore. Et surtout par rapport aux rappeurs, توا, toutes les affaires judiciaires qui ont été accolées, collées aux rappeurs. ولد الكانز، كلاي بيبي جي، حوماني توا معناتها كافون، حوماني ça fait le buzz total. C'est quelque chose, يعني on en entend de plus en plus parler. Malheureusement, on en entend parler à travers la justice. Ouais, exactement. معناتها وصلت ولات شعبية الحكاية خاطر مست الحبس ومست البوليسية والعدالة. Ouais. Pourquoi on s'attaque aux rappeurs d'après toi؟ لا، خاطر هو tout simplement معناها انسان ولا اكثر فن. باش نحكي لك، ديما نحب هكا je ramène une logique ولا un sens للشيء اللي باش نقوله، خاطر قبل à un moment donné مش كان مالوف، مالوف بالعكس، يعني على الاقل مالوف au moins il a gardé une identité وقعدوا real. فهمت؟ Égal à eux-mêmes. وتري d'une façon générale، وحنا من بعد من الوتري نجم نقولوا هذا شنو spécialité، شنو genre، et cetera. التونسي كان فاد منهم. علاش نسمعوا برشا لبناني وبرشا مصري؟ وفهمت؟ ما يحسوش رواح les jeunes، عمره ما يحس روحه اللي جماعة هذوك يعبروا عليه. لين جات ال révolution قطع معاهم complètement، وكي جا الراب ولا musique alternative ولا يحس في روحه فيهم بالحق، يحس في روحه والله انا بالمجد هي هذا تونسي، هذا تحسه تونسي، فهمت؟ مش كاللغه الخشبية اللي في الغناء والعرابن والعروسات والحكايات هذوك. تحس غنية نتاع راب بك الجرحى الاغني اللي فيه، وبعد تلقاه في الشارع، مش تلقاه كيفاش هكا كيفاش يتصرف في ال télé وهو يعلم به ربي. معناها تلقاه في الشارع مع الناس الكل، en même temps في les plateaux télé، والكلمة اللي في فمه ما يمضغهاش، يقولها كيما هي. Donc الناس شيخت عليه على الاخر على الاخر. Les paroles aussi de leurs chansons, c'est des paroles qui parlent de la réalité de la société. معناتها الحومه، المشاكل، الميزيريا، الزطله، l'alcool. معناتها كي يقول لك الكلمة ما يمضغهاش في فمه، يعني اي حاجة يراها في société مقلقة راه باش يحكي عليها، فهمت؟ هذاك علاش ولا تحس le rappeur هو représentant اكثر واحد تاع la jeunesse في تونس. Donc c'est pour cela ولات كلمته respectée برشا من les jeunes. Donc اي حاجة يقولها يتبناوها les jeunes، وتولي تقلق les politiciens وتقلق les forces de l'ordre وتقلق اللي هو، فهمت؟ Donc c'est pour cela كي فاقوا بيه ال rappeur ولا يقلق ولا ينجم يلم une communauté اللي هو against، contre، فهمت، un parti politique ولا contre des politiciens ولا contre un gouvernement، اي برا نحشيو في الحبس. وديما المشاكل نتاع الزطله. فهمت؟ Bien sûr، شو هي نقطة ضعف برشا توانسة وبرشا des artistes ويعرفوه في الدولة، يعرفوا الشيء هذاك. هاي كيفاش يشدوك؟ يشدوك خاطر انت سبيت، برا يشدوك على خاطر انت تكيف زطله. فهمت؟ هذا mais ça c'est ولا انهم كي يخرجوا عمرهم ما باش يبطلوها زطله، راهو عمرهم ما باش يبطلوا الكلام اللي يقولوا فيه، فهمت؟ Justement. بالعكس انت كي تحطهم في الحبس تزيد محبة العباد ليهم، وتزيد العباد تتلم بهم، وتزيد العباد يريسبكتيوهم اكثر. اليوم par exemple كافون ما كان حتى حد يعين له اهتمام. الجمله. باهي. اليوم تخلي الحابس ولا عزيز على العباد. Justement. هذاك علاش قلت لك est-ce que c'est انا sincèrement je sais très bien qu'il se fasse connaître même avec ça. Mais en même temps, on se pose la question, on se dit est-ce que on a besoin de ça pour est-ce que le rap, le hip-hop, cette culture, est-ce qu'elle a besoin aussi d'être associée automatiquement à l'emprisonnement, au banditisme, à la criminalité pour se faire اما c'est juste pour te dire que par exemple احنا مشكلتنا التوانسة والعرب يحسبوا الراب لازم فيه forcément un message ويكون politique ولا social ولا non، pas du tout. ساعة في امريكا كي طلع راهو ما كانش عنده حتى message. راهو le seul message اللي كان في ال hip-hop ولا في الراب في امريكا c'est يخرج مساكن ماك الفقر وماك ال tuerie اللي بين les gangs ويغنيو ويعملوا جو having fun هكا هاو. لا كانوا يكريتيكيو في ال politique، لا كانوا حتى شيء، à part quelques exceptions telles que Public Enemy ودرا شنو، mais d'une façon générale c'était gangsta rap، c'était funky على الاخر على الاخر. احنا العرب d'une façon générale يمشي في بالنا اللي ال hip-hop ولا الراب c'est un message politique forcément، معناها ما تغنيش انت politique. هذاك علاش في الثورة par exemple الناس كلها تغني politique. يلزم à un moment donné يكون un plat varié، يغني معناها politique، غني social، غني على الراب، الراب pour le rap راهو déjà c'est un message، فهمت؟ يعني c'est un message artistique. C'est pour cela احنا نعيرو. يعني انت تنجم تجيني تقول لي par exemple والله ياك ال rappeur هذاك طيارة كيما مايا القصوري par exemple، elle ne comprend absolument rien وتجي تقول لك والله عجبني ال flow والله. Non mais qu'est-ce que tu comprends؟ انت ايش تفهم منه؟ شيء اصلا، معناه ما تفهم منه حتى شيء. ومن بعد تجي لفلان مسكين ما يفهمش في الراب وتقول له كيما les deux rappeurs les plus connus engagés politiquement، توباك وبيجي. بيجي engagé politiquement؟ Non mais elle est folle هذيا، ما تحكيش على حاجة ما تفهميش. بيجي engagé politiquement؟ Il ne l'a jamais été حتى لين مات، فهمت؟ توباك yes، بيجي جملة زاده جملة جمله. Donc تجيني ساعات تقول لي والله هذاك الطيارة على خاطر انت تسمع في كلام politique. اي و le côté artistique، le flow وكل présence وكل emceeing وكل attitude.